ربي أمكي عفر أفيه الدكنة كتته تسل العهد مسك دالتو بكوكي معند دكينا جسينم ربي أمكي عفر أفيه الدلاي أساكي خميسي أيروك سودموي ملحن هايتو هالساينا ملفي كيلا باتناكي لحيه سلوكنا لوينه نمداغوي أكملاي داغي انبو شعبي ياي حلابس سدهوي أسباب التادسه جيتم تماي ورسان سودان كاللي عندك البتي كردفانا كاي استراتيجيك تن أروحايلو سيس قبات هايته تنميتي سدقم حوتي يمن الأب تهتم ميسي سجرة كاي عصب دكتبك سوكتي أرهو أنغوي الدهر حكوي جيتمام أبوك سوكتين مداقي عمبوي أو أي داقي أدفكوتو الشعبية أيجي حلوة بس دهوي أسباب بتاعدسه جيتم تامتاي يابان يقدف بوتاي كده تنباجيتا كهدف فسي هايته تن أسباب بوتاي رتريا تنجي حل ميدياكي داقي أروح السدهوي أسباب بوتاعدسه جيتم تماي رسدك نهيوفه ين أويتي أسحسم برسلكوي رسد دفنداغو تترسهتن تلفزيوناتي أمتها نمالي أويتا تبسسدهوي تما بوتا ديسيني جيتي مانا ماي تما أويتي عجيتك عدويسام تما حتى أكاك يميتين مي هكدف بوتا تيفي ميدياي كم ميدياي راسي الدلايكن كتتاوي يهايته دقو وكاي ملاغو تنجي حل سدي تلفزيونات كي ميدياي أمته أنا يتكي أمته هاي نمالي أويتا تبسا كتاته يمري الرسي أدل كدم ينبقم كينوكوي يقدف بوتاي تما هكله تميسي كيبوه يكوي تما بوتا ديسان متاي هدف هاي أكاكتميته تنمي ورسن تما بوتاي يقدف بسه جيتمتاي يقدف كي داقي تيلهم لاكاهيان يمان قبر مسغل مراح سهيان بوتا كيني تنينكي كاي قبت كاي لكتابي تهتنمي داقي تيلهم لكنه أدويتيتي تون هاي إيرو حاجة ده منستري تاما أبينتي هيقدف بارتكي سياسة كي عادة إداي تون نهكالي عندكي ما يصدقاك أوغس إداك ديسيني جيتي مانا ماي الرسد دهجينه نان أويتي دي قويسام تما بوتاك تاماي إنكي ميديا كي بروباغاندا تون نهجد قدو تلي تترتهتن أويتي تيكي فارمو ماي مسويسانا دورانا برحسانا مام نما هايته يهقدف بوتاي ميديا هقدف بوتا ميديا كي يوتيوب بريتاي ممدقالي كن عقولته فانتارو هانم ماي تون نسيدو حيلكاي إيرول تنغايه تن داقي عواكي دبلوماسييني كن عقولته كيني بروباغاندا أبتاي إسيني ميديا الأكه دايوشانا ميديا سوشال ميديا الأكه حدن إنام فريهايته ملاقوه تنجي حله تن إداري ميديا لاي تترته تنما لأويتيكي أمتا إدتان دوكوكي ديباني تايبليلي إداري لي أكه جحسانينا كيتو مري تترشاهيان أويتيكي أكه درابويسانا هاي أمتا فنلاي بدبد سكا هدل ألين إنا أبانا مام كونو هايته إيرولوي هيقدف عقل تحتن أروحاي كهان إنا كيتو نهاي أو يا إثيوبيا لوكا أبانام فرانا هيرين حربي أوغوغوسكي جايسيسيتي أكه تاميتن إنه دفيسني ديسيني يعني بوتا كينه تنميتي يابانام تما بوتاي سيتا أبروكوي توي ودروي تاما حلته جايتين تماي عجيتا كل حبول تما أويتي عدويسام سودان كلالي عندك البتي كردفان لا استراتيجيك تن أروحاي لو سيسقبت هايته تنميتي سدقم سودان كلالي عندي دعم السريع لو سيسقبت سوكته تن كلبتي كردفان كاي مانغوه تن استراتيجيك تن باروراكي أروحاي دعم السريع عندتي
أبيني يعني جبدي ما يستك جركاي مانجو أروح أراعي سكاي إسني لو سيسي جبات هني يعني نمي يعني ما يبلال علي عدو سن سودان أكل عنده أيروك لباتنا كيل حيدنا السكتي اهتم ما يبلال علي كردفانا كاي باراي جرفاكي سيالاي جبرت الشيخ مقالو لكوي دعم السريع عند قطوع كاي أيعكوي لو سيس قبتاي تما مقالو الحر كيني يعني نمي سدقن تما مقالو الحر اللي يكه يعني أرحل السودان كاي كالالي عندكي دا قرع السودان أبه جيتي مهيان عبد الفتاح برهاناي تمكي أماتو كوي فاشر فن baro xurri abeno arxukui yaabeh yanmi tamidigem garsi katukui dacmas sari arakai tamah wagitamal gaxsi aniwa mahay dacmas sari andaki dagaracah yan sacal xamdan ximidati diglo dhicsitai iyamihey nanui kadui khortun fanahaysiteno arxukui gaxsai abehiyanem سودان تريبون اللي تسحس إن لايك اللي عنده استراتيجيك تنبرورا الرئيسي كدا ما يسوكينه تكين كينه تنينك سودان اللي يكه ينحر بيرده هي منغوش سنوتها يكلي كدا ملاقوي أبولي لمي عدو السم حوتي أبته تميسي سيجركاي عصب دكتبك سوكتي أرهو أنغوي الدهر حقيت مماي مانغو تريبورتيتي أيعكوي جيتم تم حوتي يمن الجيتين تا أبته تميسي سجركاي عصبدكاي باب المندب تبينك تبهيان وي مراكبي أنغوي الدهر حقره يعني كي عصبدلاي سايداغنا أي بلايو جيتم تماي دايوته تنقبعيتي الديا بكاي جيتين تم حوتي بوتاي إيران دولتكاي عقل جيتاي فلسطين عقولتاي اللي حبوه الدروتوي عصبد الأبته تميستكاي لفيسا جيتم تمكينوكوي باترول كيس راجليلي تونهاي وويتوي عصبده جيتكاي مراكب تبشك سجيه مراكب السايلاي كدا بوهوي كتاسه جيتم تماي تماري بورتيتي ادي يابكاي جيتم تم رويترز داقيه الرحينة اللي عدو السنة لا يحوتي إلا حبوه ودرتو سعودي هم راكبت آبته تم ستكاي عصب دلاي سايد الرعويس قدام السبته باب المندب تبينك تبه يبراكبي كدام دقوك يماتمي عدو السم حوتي كي إيران ايتون نهاي عراق عركاي إتا تبره تم قوما دعسته تن إداري كي تون نهاي سعودية إدانو كوي أمريكا عقولته أكاكيانا يعني دولي فنتاي كدبو دا أكو كو جيتي ماي تمبودوي عصبته دريفاكي عصب دالاي كدا سايسينا كتاي سكاي جيتين تم باب المندب أرهيو بعد إذا دكوي تابانكي كونا برسنتي أكاك تباي سايسينا قدامهاي كدا تعبتي أويه الدروي حله جيتي مامتاي